انا سمعت كلامكم وعملت اللي انتوا طلبتوه مني، وجيت عند الدكتور ده اللي ما بيفهم اي حاجه. عبود، الدكتور ده ما فاهم لدرجه انه بيقول لك كابتن ماجد ما حقيقي، والكرتون اللي انت كرتون في زول في الدنيا لسه بقول كرتون. ناقص بس كان يقول لي محقق كونان ما حقيقي. ازاي يقول كده؟ كان ناقص يقولك ان ماهر ما بيعرفش يسوق مازنجر. عزام، انت صار لك فتره كبيره ما بتعمل شيء بحياتك غير انك تشوف كرتون، فاكيد هذا الشيء اثر على اعصابك. كرتون يا ريتا؟ قصدي انمي. اكيد هذا الشيء سبب لك هلاوس. شو بتقول ايه يا لاوس؟ قصدها يعني انه سبب لك مرض نفسي. عزام، ما هو مش طبيعي حدا بعمرك يصدق انه في بوكيمون بالعالم. يا ريتا انا بقول لك شفتهم بعيوني، بوكيمونات كده شفتهم. طيب يلا سلام يا ريتا، هروحه عشان ما يعملش في نفسه حاجه. يعني شو نعمل في نفسي حاجه؟ قصدي يعني عشان ما تاذيش نفسك، الانسان اكتر كان بيأذي نفسه. يلا يلا. كله منك انت، دكتور قال. ليس غريباً أن تكتسب الرسوم مكانة عريقة في الثقافة اليابانية منذ القدم، فلغة البلاد غنية بالرموز البصرية وتاريخها مليء بعصور النينجا والساموراي والكثير من الفنون التعبيرية التي تنوعت بين الخط والشعر والرقص والتمثيل. وهي بدايات بشرت بأن الفن التاسع الذي يمزج بين السرد والرسم لن يجد تربة أخصب من بلاد الشمس المشرقة لينمو فيها. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الأنمي الياباني. في نهاية القرن التاسع عشر ظهرت أولى مجلات القصص المصورة في اليابان، أو ما يعرف باسم المانجا اليابانية، وهي قصص تمزج بين الرسم وبين الوصف والحوار. كان من أبرزها Adventures of Chuchan، عن فتى يتجول في عوالم فانتازية برفقة سنجاب متكلم. بدأ بعض الفنانين في تطوير المانجا، وجرب آخرون تحويلها إلى أفلام رسوم متحركة قصيرة، غير أن معظم هذه الإنتاجات تعرض للضياع بسبب الزلزال الذي ضرب اليابان عام 1923. في شيء؟ لا شكراً. قبيل الحرب العالمية الثانية دخلت اليابان مرحلة الحظر الثقافي، ففرض الجيش رقابة صارمة على الفنون، واستخدمت أفلام الأنمي كدعاية حربية لقدرات الجيش الياباني وخطورة العدو الأمريكي. من أطرف الأفلام التي أنتجت خلال هذه الفترة فيلم ميكي الشرير يهاجم اليابان، حيث صور ميكي ماوس كشخصية شريرة تهاجم جزيرة اليابان وتخيف سكانها الآمنين، قبل أن يهب أبطال التراث الياباني لمواجهته. ولكن فأر ديزني الشرير كان في الواقع مصدر إلهام أساسي في تطوير تقنيات فن الأنمي في اليابان بعد انتهاء الحرب، فقد أدرك اليابانيون أن الخصم الذي أجبرهم على الاستسلام يتفوق عليهم في مناح كثيرة ولا بد من التعلم منه. تأثر اليابانيون بمجلات الكوميكس الأمريكية وأبطالها الخارقين، فقاموا بخطوات عملاقة لتطوير مجلات القصص المصورة. غير أن الرجل الذي استحق عن جدارة لقب الأب الروحي للمانجا اليابانية كان أوسامو تيزوكا، الذي أضاف زوايا تصوير سينمائية مختلفة في طريقة رسم القصص المصورة لتصبح أكثر حيوية. وكان وراء إدخال تغييرات مهمة على عالمي المانجا والأنمي، من أهمها إدراكه أن العين مرآة القلب ويمكنها التعبير عن الكثير من المشاعر العميقة، فراح يرسمها بحجم واسع وتأثير لامع، فصارت العيون الواسعة من أساسيات شخصيات الرسوم اليابانية ومن أسرار جاذبيتها الكبيرة. كما ساهم في دفع صناعة الأنمي الياباني خطوات للأمام، فخفف التكلفة الباهظة لإنتاج الأفلام من خلال تقليل عدد اللوحات المستخدمة في إنتاج كل مشهد. وقدم سلسلة برنسس نايت التي منح فيها البطولة لفتاة، وهو ما كان جديداً وقتها، فاعتبرت السلسلة مؤسسة لنوعية أعمال الشوجو، وهي الأعمال التي تستهدف الفتيات. توفي أوسامو تيزوكا عام 89،
تاركاً خلفه حوالي 700 مجلد مانجا وما يزيد عن 500 حلقة أنمي. لكن أثره استمر بعده، فصار أباً روحياً لعدد كبير من مبدعي الأنمي والمانجا الذين ظهروا بعد رحيله، من بينهم هاياو ميازاكي، أكيرا تورياما وغو ناغاي. برافو عليك، قدرت تجي بلا عزام. بالعافيه، ما رضاش يسيبني غير لما جبت له فيلم انمي ما اتفرجش عليه غير 5 مرات بس. انت عملتي ايه مع الدكتور؟ حكي معي بصراحة، قال لي إنه مشكلة عزام إنه هالقد عم يحضر كرتون. كرتون برضه؟ قلنا عزام ما بيحبش الكلمه دي. قصدي أنمي، لأنه هالقد عم يحضر أنمي، هذا الشيء عم بسبب له هلاوس، وبالتالي عم بخليه يخلق عالم خيالي موازي لعالمه الواقعي. هو عزام عايز الاهلي يوقع مع كابتن ماجد، فاي حاجه انت ممكن تقوليها انا مصدقها. اللي انت قلتيه دلوقتي ده انا مصدقه بس مش فاهمه. المهم قال إنه الحل الوحيد إنه عزام يشوف أنمي بفرجيه إنه الأنمي مش حقيقي. هنعالج عزام من الانمي بالانمي؟ وداوني بالتي كانت هي الداء. طب هنعمل ايه؟ أنا عندي فكرة، كرمال هيك جبتك لهون. بدنا أني مانجا شاطر. مانجا؟ أني مانجا يعني رسام ومحرك أنيميشن ياباني. انا كده فهمت. يلا أنا مجهزة كل شيء. هاي رامي، رسام ومحرك. اني مانجا يعني؟ بحاول أكون أني مانجا يعني. خلصت شيء؟ حلو. على فكره يا هندسه، في شويه حاجات هنا لازم تتظبط. ما تزعلش مني، احنا الاثنين اني مانجا، وتيجي مني احسن ما تيجي من حد بره. في بداية الستينيات بدأت الأوضاع الاقتصادية تتحسن في اليابان، وصار بإمكان عدد أكبر من الأسر امتلاك أجهزة تلفزيون، مما شجع القنوات وشركات الإنتاج على اقتباس المزيد من قصص المانجا، لتبدأ فترة ازدهار الأنمي ليس في اليابان فحسب بل حول العالم. عالم جديد بالكامل، قصصه مختلفة تفيض بالإثارة والتشويق، فمهما كان ذوقك ستجد في عالم الأنيمانجا ما يناسبك من قصص البطولة والسعي لتحقيق الذات، التحقيقات البوليسية، المغامرة، الرياضة، الرومانسية، الرعب، الكوميديا والرحلات العجيبة. بلغت شعبية الأنمي مستوى لا مثيل له في اليابان، فعلى سبيل المثال لم تكن لعبة كرة القدم معروفة لدى اليابانيين حين بدأ يوتشي تاكاهاشي رسم سلسلة كابتن تسوباسا، أو ما يعرف في الوطن العربي بكابتن ماجد. بعد هذا المسلسل صار الأطفال اليابانيون يحبون كرة القدم بشدة، واستفادت اليابان منه في خططها لإنشاء جيل من أبطال الكرة الحقيقيين. اكتسبت كذلك بعض الأعمال شعبية طاغية في عالم الأنمي مثل داث نوت، الذي يحكي قصة فتى تقع بين يديه مذكرة موت صدفة، تنتهي حياة كل من يكتب اسمه فيها، فيقرر استخدامها لتنظيف المجتمع من المجرمين، مما يدفع الشرطة إلى الاستعانة بأفضل فرق المحققين لمطاردته. ومن روعة القصة وإتقان الحبكة والأفكار الفلسفية القوية فيها، اعتبرها البعض أعظم سلسلة أنمي في التاريخ. الشكل يا صاحبي، الشكل مش ريل، يعني مش حقيقي. لا، هاي أنمي، هاي ستايل أنمي. لا، الكلام ده ما يطلعش من واحد مانجاوي حقيقي. الستايل يبقى موجود بس لازم يكون في فاونديشن مبني على حقيقة. عزام عنده بوادر صلع، فين البوادر هنا؟ أنا مش شايف بوادر، أنا عايز بوادر. بوادر. هي بوادر. ولأن الخوف من المجهول يكمن في أعماقنا جميعاً، فقد طرح أحد المؤلفين سؤالاً بسيطاً: ماذا لو هاجمتنا أقوام أضخم منا وأكثر شراسة ودموية؟ وكانت الإجابة عن هذا السؤال في مسلسل أتاك أون تايتن، أنمي عن عالم قديم يعيش فيه البشر وسط مدن محاطة بأسوار حصينة، أو كانت حصينة قبل أن يخترقها العمالقة. اعتبر هجوم العمالقة من أكثر القصص رواجاً في تاريخ المانجا اليابانية، كما حقق المسلسل والأفلام الموازية له نسب مشاهدات هائلة، ليصبح الأشهر بين شباب الجيل الحالي المتابع للأنمي في مختلف البلدان بما فيها العالم العربي. قدم الأنمي الياباني أعمالاً خالدة في ذاكرة الشباب العربي، مثل المحقق كونان، دراغون بول،
هزيم الرعد، القناص، مازنجر، جريندايزر وغيرها الكثير. ما هو عملك المفضل؟ ايوه، عايزك ترفع لي حاجب عزام الشمال. عزام عنده الحاجب الشمال ارفع من اليمين. ايش بتحكي؟ ايش بتحكي؟ زي ما بقول لك كده، عزام صاحبي بقاله سنين، اكيد هكون ادرى بيه منك. ريتا، انا جات لي فكره جامده. انا اللي هكتب سيناريو الفيلم ده. عندك فكرة تخليه يرجع مثل ما كان؟ هيرجع وهينسى ان في حاجه اسمها انمي اصلا. إن شاء الله. عبود، قولك حسن بينجح؟ عمره ما شاف انمي، بس نتمنى عزام يصدق انه مهووس بيه. يا ريت يقدر يوثق فيه. هذا الشيء بخلينا نفهم مشكلته بشكل أحسن. قوم اطلع برا. ماسك تليفونك وقاعد تلعب، ما فارق معاك الميتنج والناس قاعدين؟ انت ما وتاكو. شنو؟ انت ما وتاكو. صدقني انا وتاكو. انت شفت الفيلم بتاع سبريتد اواي؟ قفشوه. لا، قوم اطلع برا. اوتاكو ديس. يا جماعه احنا اتفقنا الميتنجز بتاعت الاوتاكو دي ما يكون فيها تلاميذ ومبتدئين زي الناس دي. انا اسف يا الرابع، الظاهر ان شخصية خلت زيادة عن اللزوم، من كذي ما حب الاوتاكو. ما بأثر حسن، مع إني كنت بتمنى يوثق فيك، لأنه مش واثق ولا واحد فينا. هذا الشيء كان رح يساعد عبود بكتابة سيناريو الفيلم. ينفع كده يا حسن؟ مش عيب؟ طلعت راجل مش اوتاكا. أوتاكو. عبود، انت ما تعرف يعني شنو اوتاكو؟ مش بالظبط يعني، بس بالتخمين كده يعني اوتاكيو يعني أوتاكو. اوتاكيا يعني جدع. ليه الشخص يتخلى عن اصحابه غير انه شايفه مش جدعان؟ الأوتاكو كلمة تطلق على الجمهور المهووس بالمانجا والأنمي، فإذا لم تكن من الأوتاكو وأردت أن تدخل عالم الأنمي فربما عليك أن تبدأ بمشاهدة مسلسل باكومان. يستعرض باكومان الكثير مما يجري في كواليس إصدار قصص المانجا عبر متابعة بطلي القصة ماشيرو وتاكاجي، الطالبين اللذين يقرران تجريب حظهما في الرسم والتأليف. دراما واقعية مستلهمة مما يعيشه كل فنان يسعى لإثبات ذاته في هذا العالم المعقد الذي لا يقبل إلا المتميزين. يعني انا كده كمان طلعت مش اوتاكي؟ الحال من بعضه يا صديقي. انا صار لي من 20 سنة ما شفت انمي. حد فاضي شغل الاطفال ده؟ مش للأطفال يا عبود، الأنمي مش للأطفال بس. بعدين أنت كيف عم تكتب سيناريو الفيلم وأنت مش عارف؟ تفضل، بركي بتفهم عن شو عم بحكي. كما قلت، الأنمي الياباني ليس للأطفال فقط، فهو للمراهقين والشباب والكبار أيضاً. هناك أعمال مخصصة لكل فئة في المجتمع، لكن أشهر نوعين من الأنمي هما الشونن والشوجو. الشونن في اللغة اليابانية تعني الفتى اليافع، وهو التصنيف الذي يحقق أكبر المبيعات للمنتجين ويلاقي إقبالاً خيالياً في اليابان وخارجها على حد سواء، وذلك لأن قصصها تبنى على الإثارة والتحدي والمغامرات التي لا تخلو من قتال أو صراع أو سعي حثيث للوصول إلى هدف بعيد عن المتناول. تعد مجلة شونين جامب أشهر مجلات هذا التصنيف على الإطلاق، فمبيعاتها بلغت أكثر من 1.5 مليون نسخة خلال الربع الأول من عام 2020. من هذه المجلة تحولت قصص عديدة إلى أعمال شهيرة مثل القناص، مذكرة الموت، ناروتو، ون بيس، حروب الطعام، أمير التنس وغيرها. أما مجلات الشوجو فهي تستهدف الفتيات اليافعات، ومن أشهرها مجلة ريبن ومجلة هاناتويوم. تتميز قصصها بالرومانسية ويوميات الدراسة الثانوية والمغامرات المليئة بالسحر والكوميديا، ومن أشهر أعمالها سيلر مون وفود باسكت. ها، شو قررت؟ شوجو ولا شونن؟ هاخد الحلو من ده والحلو من ده. لازم نطلع بفكرة، ما بقى عنا وقت كتير.
يا عزام مالك؟ كرتون اهو، مش بتحب الكرتون؟ اولا ده انمي ما كرتون، ثانيا ده ما ياباني اصلا، وبعدين ده مسروق. لا يا عزام ما اسمحلكش. انا ما بسمح لك، ما تجيب لي حاجه مسروقه ومتوقع ان انا اتفرج عليها عادي. تتعصب عليا انا ليه؟ هو انا اللي سرقته؟ فتشتني ولقيت معايا حاجه؟ عبود بلا فتشتني ولا ما فتشتني، انت زودت الموضوع على الاخر كده بقى اوفر. عزام راح مننا خلاص. نجح الأنمي في أن يكون سلاح اليابان الثقافي في التأثير على ثقافات العالم المختلفة. ففي هوليوود لا ينكرون تأثير الأنمي عليهم الواضح في عشرات الأفلام، رغم أن بعضهم يحاول إخفاء مصادر إلهامه. قامت شركة ديزني بذلك حينما أطلقت أشهر أفلامها The Lion King عام 94. الفيلم اقتبس بكثرة من فيلم الأنمي الياباني كيمبا ذا وايت لاين، أو ما يعرف في الوطن العربي بكرتون الليث الأبيض. فهناك مشاهد تم نسخها كما هي من الأنمي الياباني، بالإضافة إلى تشابه الأسماء. فالأسد في الأنيميشن الأمريكي اسمه سيمبا، وفي الأنمي الياباني الذي صدر عام 65 يحمل اسم كيمبا. شركة ديزني أنكرت أي صلة بين الفيلمين، وقال مديرها التنفيذي إنهم لم يسمعوا بالنسخة اليابانية، وإن The Lion King عمل أصيل تماماً. لكن مؤدي صوت شخصية سيمبا الممثل ماثيو برودريك قال بشكل عفوي: عند إعطاء الدور ظننت أنهم يقصدون كيمبا الأسد الأبيض في مسلسل كرتون كنت أتابعه صغيراً. حضرتك دمنه سيمبا ودمنه كيمبا. انت الصور دي ما مديك ايحاء باي حاجه؟ عزام يا حبيبي، انا مصدقك، بس انا علاقتي بالموضوع ده. يعني شنو علاقتك بالموضوع ده؟ مش انت مدير عام قسم الشرطه؟ كيف تسمح بسرقه زي دي تحصل؟ طيب والمحقق كونان مش ده شغله، ولا انا كمان هشتغل مكانه؟ لا في دي انت عندك حق. اتفضل. تعبناك معنا حضرة الضابط، مثل ما قلت لك على التليفون. زي ما قلت لك في التليفون. انت شنو ناوي انت فبركوا المحضر ولا شنو؟ عزام انت بتعرف انا دايما بصفك. احنا دايما في ظهرك يا عزام. فيلم بلاك سوان للمخرج الشهير دارين أرونوفسكي اقتبست فكرته والكثير من مشاهده وأسماء شخصياته من الأنمي الياباني بيرفكت بلو للمخرج ساتوشي كون. ورغم أن أرونوفسكي اشترى حقوق الملكية الفكرية لبيرفكت بلو، لكنه لا يعترف بأن فيلمه مقتبس منه، ويقول هناك أوجه تشابه بين الفيلمين، لكنه لم يكن متأثراً به. التأثير الفعلي جاء من باليه بحيرة البجع، أردنا معالجتها درامياً، لكن الشبه واضح في كل الأحوال ولا يمكن إنكاره. ففي الفيلم الياباني ترغب مغنية البوب بتحقيق المزيد من الشهرة والنجاح عبر دخول عالم السينما والتمثيل، لكنها تدفع ثمن رغبتها بدخولها في دوامة من التروما والاضطرابات النفسية مع الكثير من العنف. كذلك في فيلم بلاك سوان ترغب راقصة الباليه بتحقيق المزيد من النجاح والشهرة، وتعاني أيضاً من تروما واضطرابات نفسية مع الكثير من العنف. المخرج كريستوفر نولان يدين ببعض الفضل لفيلم الأنمي بابريكا. هناك تشابه كبير بين الفيلمين من ناحية الفكرة والطرح، ففي كلا الفيلمين تستخدم تقنية تسمح بالتسلل إلى أحلام الآخرين، وهناك مشاهد تبدو وكأنها مستنسخة، مثل مشهد اللوح الزجاجي الذي ينهار عند لمسه، أو مشهد المطاردة في ممر الفندق. قائمة الاقتباسات تطول وتطول، ويبقى سحر الأنمي الياباني ينشر المانجا في العالم وفي عقولنا جميعاً. طيب قول لي انت حضرتك محتاج شنو عشان مثلا تاخد اجراء؟ عزام انت بلغت بالسرقة وانا اكدت على كلامك بالأدلة، بعتقد هلأ صار فينا نترك التحقيق ياخد مجرى، صح؟ ان شاء الله خير. يلا بينا يا عزام، عندي ليك مفاجأة، يلا. أصدقائي على حق، البوكيمونات ليست حقيقية. دي شنو العق ده؟ عك؟ ده بس انت عشان مصدوم من الحقيقة اللي ظهرت أخيراً واللي بنحاول نقنعك بيها من زمان.
حقيقة. أكيد أنتوا اللي عملتوا الفيلم ده 100%. طول عمركم أنتوا مصرين إن أنتوا أصحابي. عمركم في حياتكم ما فهمتوني ولا حسيتوا بي. نفهم ايه؟ ان كابتن ماجد حقيقي وان الدنيا فيها بوكيمونات؟ الأنمي ده إحساس، الأنمي ده معنى، الأنمي ده فلسفة، موسيقى، ألوان، صور. الأنمي ده أسمى من إنه أنا أشرحه ولا أنتوا تفهموا. لعلمكم أنا ما مهووس عشان تكونوا فاهمين، بس أنتوا المحرومين. وابتداء من الليلة لا أنتوا أصحابي ولا بتعرفوني. منذ متى تحتاج الصداقة إلى مؤهلات؟ إذا كنت تعرف صديقك حق المعرفة فأنت لا تحتاج إلى أدلة لكي تفهم مشاعره. هل تظن أن شخصاً عاجزاً عن إنقاذ أصدقائه باستطاعته أن يصبح هوكاغي؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ أن تصبح هوكاغي لا يعني أن يعترف الناس بك، ولكن إن اعترفوا بك فلديك فرصة بأن تصبح هوكاغي. الصداقة الحقيقية لا تنتهي أبداً. هذه الاقتباسات من الأنمي يا عبود ما بيعرفها غير الأوتاكو. مش مهم هلأ، المهم إنه عزام طلع منيح، طول عمره كان منيح. روميو صديقي يحفظ عهد الأصدقاء، يعرف كيف يجابه الأيام. روميو صديقي علمنا معنى الوفاء، علمنا ألا نخشى الآلام. باي جايز. سيظل الأنمي عالماً ساحراً وملهماً لعشاقه القدامى المخلصين، وجاذباً للمزيد من العشاق حول العالم. فإن لم تكن من الأوتاكو اليوم قد تصبح غداً أوتاكو متعصب. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.